السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا la vidéo في احسن الاحوال يا ربي يا ربي، وصيام مقبول ان شاء الله. هنا جيت نشارك معكم واحد la glace اللي كيجي زوين وساهل والمذاق رائع. هنا كما شفتوا عندي crème chantilly ديال la glace، عندي flan ديال الكراميل، عندي دانيت ديال الكراميل، عندي هنايا الشكلاط ابيض، وعندي الشكلاط حبيبات، وعندي الكاوكاو haché، وعندي هنايا الحليب، عندي الكاس ديال الحليب، وعندي بيمو ايو ماشي اوريو غا ايو، وعندي هنايا ال sauce caramel وال sauce شوكولاط باش غادي نزين. هنايا قبل ما نبدا راني درت هذاك الحليب في ال congélateur حتى برد هو وهاد ال sachet ديال la crème. ضروري خصهم يبردوا باش كتسهل علينا المأموريه وكتطلع علينا بالزربه الكريمة. هنا سست هذيك ال sachet ديال الكريمة كما شفتوا، غادي نزيد عليها كاس ديال الحليب بارد، كاس صغير ماشي كاس كبير ديال العنبه. صافي هنايا راه ما غندير لا سكر لا حتى شي حاجة، غادي نكتفي غير بداك ال crème caramel وبداك flan ديال الكراميل، وما عنديش الشكلاط. صافي ما نزيد لا سكر لا حتى شي حاجة. اللي بغى كيبغي الحلاوة بزاف يقدر يزيد هنا شي معلقه ولا شي حاجة ديال السنيده. انا اكتفيت غير هكا، ولكن راه كيجي غزال الصراحة، كيجي بنين وزوين بزاف. انا شفت هاد النهار كاينه الصهد الصهد الصهد، الحمد لله على اي حال. ايوا صافي وانا نقول غنديروا هاد la glace نتبردوا به. صافي هنايا كنطلع هذيك الكريمة هنايا بال batteur، ملي غتطلع ليا الكريمة صافي غادي نوريكم شنو غادي ندير. هي راه كطلع بسهولة ملي كتكونوا دايرين داك الحليب بارد وديك ال sachet ديال الكريم حتى هي باردة، كيطلع بسهولة. انا درت ديال ال vanille حيت ال vanille كيتواتى مع الكراميل، كيجي واحد النكهة فيه زوينة. نتوما ما بغيتوش ديروا ديال الكريم ديال ال vanille، ديروا شي حاجة اخرى غيروا، ماشي مشكل. اللي كيبغي ال fraise، اللي كيبغي شي حاجة يغير. انا مجرد اقتراح، وداك الشيء اللي كيعجبني وكيعجب وليداتي شاركته معاكم الصراحة، حيت الكراميل كيجي غزال، كيجي مواتي مع ال vanille. صافي هنايا من بعد ما طربتها نتوما شفتوا شوية، غادي نزيد دابا sachet ديال flan ديال الكراميل. هانتوما شفتوا غادي نزيد هاد ال sachet ديال flan الكراميل، راه كيجي واحد النكهة وواحد المذاق غزال والله العظيم. نتمنى انكم تجربوه. صافي غندير هاد flan ديال الكراميل وغنزيد هاد الدانيت حتى هو ديال الكراميل، غادي نزيدو معاه. صافي حين داكشي انايا هادشي حلو، داكشي علاش ما بغيتش نزيد سنيده ولا شي حاجة ولا السكر باش يجي حلو اكثر من هكا. صافي هادشي هاد القياس هذا كيجي الحلاوة ديالو هي هذيك وكيجي زوين. صافي غندير هاد الدانيت وغنعاود عاوتاني غنطرب كلشي، غنطرب كلشي حتى يطلع ليا ديك الكريمة وينسجم مع هذاك دانيت وداك flan. صافي وغادي نكمل معاكم. صافي هنا غنكمل، هنا غناخذ هذاك ايو كما شفتوا، اللي بغى يدير اوريو يدير اوريو، انا درت غير هاد ايو حتى هو المذاق ديالو زوين. صافي غنفرتو غير هكا بيدي، ما نهرمشوش بزاف، غنفرتوها هكا شوية باش يبقى ملي نبغيو ناكلو داك la glace نبقاو نحسو بداك بيمو وبداك الشيء. اللي بغى يدير الكركاع يدير، واللي بغى يدير اللوز يدير، وكل واحد يدير داكشي اللي كيبغي. انا هادشي اللي عندي متواجد واللي تيعجبنا هو اللي درت. صافي غنفرتت هاد ايو كامل، هاد البيمو كامل هكا غنفرتو. صافي وغنزيد عليه داك الشوكولا، هانتوما هاد الشوكولا حبيبات، وغنزيد عليه هاد الشكلاط ابيض حتى هو راه فيه واحد النكهة زوين هاد الشكلاط ابيض. صافي غنحاول اللي بان ليا شي طريف كبير كنحاول نقص منه. صافي وغادي نديرو حتى هو، هانتوما كما شفتوا كنحاول غير لي الطريف اللي كبير. صافي وغنخلط غير بشوية هكا حتى يدخل هادشي كامل في بعضياته. صافي هانتوما شفتوا كيفاش جا هنايا. صافي غناخذ هذاك ال moule ديال كيدخل الثلاجة هذا. صافي لبستو هاد البلاستيكه باش يجيني منين نبغي نحيدو يجيني ساهل. هنا راه زدت واحد شوية ديال الايو. صافي غادي ندير هاد la glace هنايا، نديرو في هاد ال moule ديالو ديال la glace، ودرت هاد البلاستيكه باش يجيني ساهل في التحياد. المهم انا غنشارك معكم كلشي من الاول حتى الاخر، نتمنى انكم تكملوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر وتشوفوا النتيجة كالمعتاد. صافي غنصايب هادشي كامل، غنقادو مزيان، غنسطحو عليها باش ياخذ الشكل ديالها ديال هاد ال moule. صافي وغنديرو في الفريغو وغادي تشوفوا معايا. المهم انا كنحاول بشوية حتى نقاد السطح ديال la glace كامل، نقادو كامل. ديك الساعة عاد غادي ندخلو للفريغو باش يبرد. عطيوه الوقت، انا راه تقريبا غنخليه شي 5 السوايع ولا هكا. انا راه هنايا درتو قبل الفطور وحتى المور الفطور، عاد حنا عاد غادي نحيدوه ونقادوه وناكلوه. صافي غنحاول نحيد داكشي كامل ونقادو مزيان، نقاد الوجه ديالو. صافي وغنديرو في الثلاجة، راه كيجي زوين. راه مع الصهد هذا تبارك الله على صهد كاين هاد الايام، ما نقول لكمش زعما الله يرحمنا وصافي، الحمد لله. صافي انا كنسطح هذاك الوجه ديالو مزيان، كنقادو صافي كما شفتوا، وغادي نخشيه في الفريغو. ملي غادي نخرجو من الفريغو غادي نوريه لكم كيفاش غادي يجي. صافي هنايا انا قاديته كامل، غادي نغطيه ونديه ال congélateur باش يبرد مزيان. هنا هو من بعد ما برد ليا صافي قلبته لقيته جمد بارد. صافي غنحيد ليه هذيك البلاستيكه كما شفتوا، راه غيتحيد معايا بسهولة. هاد ال moule زوين ديال هادشي ديال la glace صراحة زوين. صافي غنحيد هاد البلاستيكه غير بشوية حتى يتحيد ليا كلشي، وغادي نزينو. التزيين حتى هو كيبقى اختياري، كل واحد يزين بداكشي اللي بغا. انا هادشي اللي متواجد عندي هو اللي زينت به. ما تخافوش غير حيدوها واخا تلصق هكا. نتوما شفتوا هاد البلاستيكه لصقات ليا شوية، ولكن ماشي مشكل، راه ما تخسرت حتى حاجة، حيت اصلا بارد ومقاد جامد على خاطرو. صافي هنايا غنزين بداكشي اللي عندي، غادي نزين بهداك الكاوكاو هاشي بعد ما حمرته، غنزين بهداك sauce caramel و sauce chocolat. داكشي اختياري، كل واحد يزين باللي بغى، اللي بغى يدير الكركاع، اللي بغى يدير شي حاجة يديرها. انا مجرد اقتراح وصافي، ونتمنى ان هادشي اللي كندير يعجبكم. صافي هنايا هاد ال sauce caramel عندي بغيت نزين بها، تتجي مواتيه نيت، حيت اصلا انا دايرة flan ديال الكراميل ودانيت ديال الكراميل. صافي هكا انا غنزين هاد ال sauce caramel، كنبقى ليا نيت من flan ديال الكراميل. صافي ودرت زينت به. هنا غندير هاد ال sauce chocolat حتى هو كيجي زوين ولذيذ. صافي هكا اقتراح كنشاركو معاكم وصافي. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي، راه كيجي زوين وبنين. نتمنى انكم تجربوه وتجاوبوني في ال commentaire، وما تنساوش like واشتراك كالمعتاد. هنايا حاولت ندير غير شي تزيين هكا بسيط، خديت واحد هذاك ديال ايو اللي بقى ليا زينت به شي شوية وصافي. انا غنقطع لكم هنا واحد ال morceau باش تشوفوا كيفاش كيجي، راه كيجي غزال غزال. شوفوا كيفاش معلك وعامر من الداخل، شوفوا كيفاش كيجي. انا راه جا بنين الصراحة والله. نتمنى انكم كاملين اللي شاف هذا الفيديو يجربوا، والله الا ما غتندموش، بالخصوص لا كان الصهد. صافي زدتو هنايا هاد الطريف الصوص ديال الشوكولا، شوفوا هو كيفاش جا قابط راسو، راه ما سايح ما حتى شي حاجة. هانتوما انا نقطع معكم شوية وتشوفوا، شفتوا كيفاش معلك، صراحة راه جا بنين. ايوا بسلامه عليكم، الى الفيديو.